انت بتتكلم عشان انت دلوقتي غاضب، عشان انت في مشكله، عشان انت محموق. لا، ركز، اسمع اكتر ما بتتكلم. مش هيحصل حاجه لو اجلت الجمله اللي هتقولها 5 ثواني تفكر فيهم، تطلعها بصيغه كويسه بدل ما تطلعها بلفظ خادش او جارح او وحش. سلام ونعمة، ازيكم؟ عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. النهاردة معادنا مع الحلقة 22 من كتاب زوجة حسب قلب الله للكاتبة مارثا بيس. ابقوا معنا. الوداعة. كونك تبقي ست وديعة وتتحكمي في مشاعرك في اللحظات الحساسة بتاعة المشاكل وبتاعة الغضب شيء في منتهى القوة والروعة. دي قوة في حد ذاتها، يعني دي كده انت قوية في حد ذاتك. ليه؟ جوزي بيزعق، انا ست وجوزي بيزعق. مش شرط على فكرة عشان هو بيزعق توصلي لنفس درجة الصوت بتاعته وتزعقي انت كمان والبيت يبقى حريقة وفرن، وإلا يبقى انت كده هو اللي كسب، او يبقى انا كده كأني باردة وهيزعل مني اكتر. لا، الكلام ده ينفع في عالم المبيعات او عالم الكاستمر سيرفيس، خدمة العملاء. لما تلاقي العميل داخل عليك وهو شايط ومتضايق وقافش من حاجات معينة في المنتج بتاعك، ما ينفعش يبقى هو متضايق ومتعفرت وانت بمنتهى الهدوء ايوه حضرتك اقدر اساعدك ازاي. لا، هنا بيتقال لك في عالم المبيعات او عالم خدمه العملاء المفروض تعمل محاكاه لطبقه صوته عشان يحس ان انت مهتم. طب حضرتك اهدى وانا هحاول اساعدك مثلا. انما مع الزوج مش شرط خالص ننفذ القاعده دي. هو شايط، خليك انت هاديه. المشكله هتعدي لو طرف هادي وطرف شايط. الطرف الشايط ده هيهدى، الطرف الغاضب ده هيهدى. انما لو الاتنين انفعلوا والاتنين غضبوا، لسه يعني الحلقه دي او الحلقه الجايه هنتكلم لسه على مصايب الغضب، والغضب ممكن يؤدي لايه، ولما بيجيب خطايا معاه عامله ازاي، وبيوصل لخطايا عامله ازاي، وبيدمج مجموعه من الخطايا عامله ازاي، لانه بيفقدك القدره على العقل التحليلي اللي بتفكر بيه وبيخليك بتفكر بالعقل العاطفي. كنا قلنا في فيديو من الفيديوهات قبل كده في الكتاب ده او في الكتاب اللي قبله تقريبا، العقل العاطفي ده بيبقى اللي هو مسؤول عن اللحظات العاطفيه، بتفكر ازاي جوه اللحظات اللي سايده عليها العاطفه. ويقال ان هو بيفكر بطريقتين، يا بيهاجم يا بيهرب. العقل العاطفي يا بيهاجم اللي قدامه وينطح، يا يهرب ويتنصل من المسؤوليه. وكلاهما غلط، كلاهما مش هيحل المشكله. العقل التحليلي هيفكر في الحاجات ويبدا يفكر بحياديه. الحاجه الثالثه، صبرك واحتمالك داخل المشكله بيفرق وبيوصل له. مره ورا الثانيه هيتغير، ومره ورا الثانيه هتبقى انت اقوى، وربنا هيديكي حكمه اكتر. الصبر. احنا ما بنصبرش، احنا بنفترض حاجات بنتعامل بناء عليها، وده خطر جدا في الزواج. الفصل رقم 18 اللي بعد كده اسمه غضب الزوجه، وهندقق شويه وهنفصص شويه في موضوع الغضب، والغضب بيحصل فيه ايه وايه اللي بيتم فيه بالظبط وكده. الغضب انواع، ومش كل غضب هو شر، وفي غضب مقدس. في غضب الله نفسه كان بيغضبه على الخطايا، على الشر، على الوحاشة، لأنه قدوس. السيد المسيح نفسه هو على الأرض غضب أكتر من مرة بسبب قسوة قلب اللي حواليه، بسبب عدم الإيمان، بسبب إن هم مثلا بيبيعوا ويشتروا وجعلوا بيت هيكل الله لا تجعلوا بيت أبي بيت تجارة، وبيبيعوا ويشتروا في بيت الله لا جعلتم مغارة لصوص، بيتي بيت الصلاة يدعى. فكان بيغضب، غيرة بيتك أكلتني. في غيرة، في غضب، وده غضب مقدس. وممكن بيبقى عند الله وبيجي عند الإنسان برضه، في غضب مقدس بيحصل. طبعا أي غضب عند الله غضب مقدس، الله ما عندوش غضب غير مقدس. الآيات بتقول للإنسان، الكتاب المقدس في آيات كتير، اغضبوا ولا تخطئوا، لا تغرب الشمس على غيظكم. ده في أفسس 4. بولس بيقول لأفسس 4 اغضبوا ولا تخطئوا. إذا أنا ممكن أغضب، أحس بمشاعر الغضب، لكن ما أكملش الخطية نفسها أو أعمل الغلط. اوعي تفتكري ان غضبك هو ده اللي هيحل المشكله وهيحقق البر والعدل وهيحقق المشيئه الالهيه على الارض. الكلام ده مش صح. في يعقوب 21 غضب الانسان لا يصنع بر الله. اوعى تكون فاكر، اوعى تكوني فاكره ان غضبك هيحقق القصد الالهي في حياتنا. الكلام ده مش صح، بالعكس انت بتفقد جزء كبير من تركيزك. يقول لك دايما ما تاخدش قرار وانت غاضب، ما تعملش حاجه، ما تردش وانت غاضب، ما تنفعلش وتتحمق قوي وتقول كلام وانت غاضب. اهدى. لما بنهدى بنكتشف انا ايه اللي قلته ده. ايه ده كان في جمل تانية كان المفروض اقولها ما قلتهاش. وانت كان المخ نفسه بيفكر بطريقه تانية، مش طريقه حل مشاكل. الايه اللي قبلها على طول في يعقوب 1:19 ليكن كل انسان
مبطئا في التكلم مبطئا في الغضب. ربنا بيدينا وصية: اهدى. اولا مبطئا في التكلم ليها هدف. انت بتتكلم عشان انت دلوقتي غاضب، عشان انت في مشكلة، عشان انت محموق. لا، ركز، اسمع اكتر ما بتتكلم. مش هيحصل حاجة لو اجلت الجملة اللي هتقولها 5 ثواني تفكر فيهم، تطلعها بصيغة كويسة بدل ما تطلعها بلفظ خادش او جارح او وحش. ده غير ان الله نفسه بيتقال عنه بطيء الغضب كثير الرحمة. فان انت تبطئ معدل غضبك، انت بتحاول تتشبه بالصورة اللي ينبغي تكون عليها. الله خلقنا على صورته، نعمل الانسان على صورتنا كشبهنا. هو قال كده عني كإنسان. فمش عيب خالص ان انا احاول اكتسب الصفات اللي فيه، بالعكس ده الهدف، ده القدوة بتاعي اللي المفروض اقلده واعمل زيه. فالتسرع في الكلام او التسرع في الغضب غير كتابي بالمرة. بكده تكون انتهت حلقتنا النهاردة. ربنا يدينا بركة ونتبارك وبيوتنا تتغير وعلاقاتنا تتغير مع زوجاتنا للأحسن. أسيبكم في رعاية المسيح. سلام.